صلى الله على محمد صلى الله عليك أحمد صلى الله على محمد صلى الله عليك أحمد صلى الله على محمد صلى الله عليك عليك وعلى آلك وأصحابك يا محمد صلى الله على محمد صلى الله صلى الله على محمد صلى الله عليك يا سيدنا محمد صلى الله عليه وسندنا ومولانا محمدا يا رسول الله
محمد صلى الله عليك يا عليك رحمة يا نبي ويا